عندهم الشباب فريق مال طوبة مثلا فريق مال طوبة، ما ادري فريق مال طوبة يشجعون من؟ ايه، كل يغني على ليلى. ذولا نفسهم اللي يشجعون فد فريق معين، مسوي لهم group على الواتساب بيناتهم اسمه يوم بلا ذنب. عايشين حياتهم طبيعي، واحد معلم، واحد مهندس، وواحد عنده محل بقالة، وواحد حداد، وواحد نجار، وواحد خياط، وواحد شرطي، وواحد كذا. ذولا كلهم متعاهدين، هم 5 شباب، 6 شباب، 15 شاب، انه احنا عهد امام الله هذا اليوم لاجل صاحب الزمان ما عندنا معصية. ونهاية اليوم يجون لل group يقول والله احنا ما اليوم انا ما ارتكبت معصية، شكرا لله. ذاك يقول انا ما ارتكبت معصية، هذا يقول انا ما، واحد يقول والله نسيت، اني نسيت وارتكبت معصية، يقول ما يخالف، اقرا مناجاة التائبين، كض السبحة، قول استغفر الله 70 مرة، عاهد الله.